Hello everybody and welcome back to my channel. This is part 2 of hair loss. I have my notes here with me so I can tell you all of the results for the little questionnaire I did on Instagram. And like the first video, I'm just going to continue doing this in Arabic just so we have a common theme. Alright, so let's get started. Don't worry about it. اهلا، شكرا لكل الناس اللي جاوبوا على اسئلتي على انستغرام. مو كثير الصراحه جاوبوا، بس اللي جاوبوا يعني اغلبهم ادوني تفاصيل لما سالتهم، فبس بديكم الاحصائيات كده عامه. ما في للاسف اي احد رد علي على زراعه الشعر، فلو انت عمرك جربت زراعه الشعر بليز اكتبي لي تحت كيف كانت تجربتك، هل نفع، قديش اخذ، اي شيء يمديك تقولي لنا هو عشان نقدر نستفيد كلنا. الثاني شيء كان الميزوثيرابي. يمكن 4 ولا 5 جربوا ميزوثيرابي وكلهم قالوا لي ما نفع للاسف. مرة كان نفسي اعرف عن احد نفع معاه الميزوثيرابي. بعدها نجي للسبلمنتس. الان بالرغم انه انا ما ذكرت هذا السبلمنت، كثير ناس كتبوا لي عنه اللي هو المولتي فيتامينز، بس لما اسالهم هل حسيتوا فرق كلهم قالوا لي مو مره. ف انا يعني عامه اعرف انه المولتي فيتامينز مو مره تنفع على اي شيء، وهذا وضح لي زياده انه هو من جد ما تنفع. تاني شيء كان البايوتين. اظن اللي ردوا علي كانوا 5. واحدة قالت لي انه تخنها وخلاها بس تاكل، وهذا شيء جدا غريب ما عمري سمعت عنه. 3 قالوا لي ما نفع معاهم، و2 قالوا لي 2 ولا واحدة؟ لا 2، يعني 6 ردوا علي. 2 قالوا لي انه نفع، بس طبعا اذا انت مسوية ليزر كل الشعر يطلع، وهذه كانت تجربتي انا شخصيا مع البايوتين. يعني انا مسوية ليزر لا، شعر يرجع بعد ما دفعت آلاف؟ لا. بعد كده عندنا حبوب الهير والنيلز. هذه العادة يكون فيها بايوتين وفيتامينات تانية كلها ليها دخل بصحة الشعر. وواحدة قالت لي انه نفع معاها، وقالت لي sugar bear hair نفع معاها. ويعني انا مرة عندي doubts من sugar bear hair، بس قالت لي انه نفع معاها، فاظن انه ينفع على بعض الناس، لانه انا اعرف عن قصص انه في ناس اخذوه شهور وشهور وشهور ما شافوا شيء. البقيه كلهم قالوا لي انه ما نفع، ما عدا واحده قالت لي شافت منه شويه فرق. في واحده قالت لي على حبوب اسمها ماكسي هير من اي هير، على اساس انه من اللي قريته هي نفس الشيء زي حقت الادويه حقت هير اند سكين بيلز، ومره تقول عليها انها بطله ونفعت معاها. البايوتين بنفسه ما نفع معاها، بس هذه الحبوب نفعت معاها. فهل عمركم جربتوها؟ بعدين نيجي لحبوب الحديد والزنك. كم واحده قالوا لهم بياخذوا زنك. انا عن نفسي باخذ زنك، انا ما حسيت انه هو سوى فرق، بس اللي من جد سوى فرق لي ولبنات غيري هو الحديد. طبعا لانه انا عندي نقص حديد، والبنات اللي كلموني عندهم نقص حديد، فحسوا انه هذا الشيء نفع. فاذا انتي بتفكر انك تاخذ حبوب حديد ولا زنك، روحي شيكي مع الدكتور اول اذا انتي اصلا تحتاجيهم. اذا ما تحتاجيهم وتاخديهم طبعا ما حينفعوا. نجي للثايرويد. الوحيدة اللي ردت علي بإيوه انه عندها مشكلة في الثايرويد هي صاحبتي، والدكتور اداها ادوية للثايرويد بس خلت شعرها يطيح زيادة. فنصيحتي لها كانت انه انا ما اعرف، بس اذا يمديكي تروحي للدكتور مرة تانية تقولي له ايش صار لك، يمكن يقدر يديكي دواء تاني، بس للأمانة ما اعرف. نجي للهرمونات، الموضوع الكبير. الآن البنات اللي ردوا علي على هرمونات، على تساقط الشعر بعد الولادة، كلهم قالوا لي ما جربنا شيء واستمرينا عليه، ولا قالوا لي جربنا كل شيء وما في شيء نفع.
انا مرة اسفة. فهذا معناته انه انا ما اقدر اديكم اي جواب يساعد. بس انا عندي شوية اجوبة لاضطرابات الهرمونات ومشاكلها مع تساقط الشعر. الان 3 هم ردوا علي، اللي هي انا واحدة منهم، و2 ثانيين. واحدة اعرفها وانا قلت لها احس انه عندك مشكله من تجربتي الخاصه. لما شفت اعراضها قلت لها احتمال، بس روحي شيكي. قصه دي البنت انه هي عندها حبوب كثير، عندها كانت اعراض تانية، بس واحد من الاعراض اللي كانت بالنسبه لي كي هي ما كان عندها. انا كان دورتي ما تجيني بالشهر ونص، شهرين تتاخر، هي على الوقت. فكانت تقول لي ما اظن يعني كيف اذا هرمونات. طب انا دائما قلت لها بس روحي جربي. المهم انه طبعا طلع عندها اضطراب هرمونات وادوها بيرث كنترول بيلز ومره نفعت معاها. ونفس الشيء مع البنت الثانيه اللي كلمتني، جربت ادويه بس اللي نفع معاها بيرث كنترول وهي عليه. شعرها جدا اتحسن، حتى البنت الثانيه شعرها اتحسن. انا بالنسبه لي بيرث كنترول ما نفعني تماما، بس اللي نفع معايا شيء اسمه الداكتون. الداكتون هو اصلا دواء قلب اظن، بس واحد من الاشياء اللي يسويها انه هو يوقف الجسم من انه هو يحول الهرمونات لهرمونات ذكوريه. طبعا لا تلعبوا بنفسكم بليز، لازم تروحوا لدكتور فاهم ولا دكتوره فاهمه يعرف وضعكم، لانه اجن في انواع لاضطرابات الهرمونات، ما هو بس واحد نوع وكل احد غير. واحدة من البنات جربت الدواء اللي انا اخده وتماما كرهته. فلا تلعبوا في نفسكم بليز، روحوا للدكتور واعرفوا ايش قاعد يصير. بحط لكم صورة دواء هنا كده. واحدة اعرفها جربت كل شيء literally، جربت كل شيء، جربت ميزو، جربت حديد، زنك، بايوتين، شعر ونيلز بيلز. انا ما اعرفها، ما جربتها. اسألوا دكتورتكم ولا دكتوركم عليها عشان تتأكدوا. انا ما بقول لكم تاخدوها، انا بس بأشارك تجربة واحدة اخذتها لمدة 2 هو ده الشيء الوحيد اللي فرق معاها. ومن يوم انا اعرفها شعرها مره كان خفيف، ما عدا في السنتين اللي فاتت اللي هي السنتين اللي هي كانت تاخد فيها ما شاء الله يعني كثف، ما صار او ماي جاد، بس جدا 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 اتحسن. واحده قالت لي انه سمعت لو حطت قرنفل في الشامبو حقها بيساعدها انه يطول شعرها. ايش يعني؟ ترى باي ذا واي هي قالت لي انه عندها مشكله في الثايرويد، بس بعدين انت بتجرب تحط قرنفل في الشامبو حيصلح سقط الشعر؟ ما ينفع، ما ينفع. اذا عندك مشكله من جوا ما في شيء من برا حيصلحها. يمكن تلاقي شيء كذا يسوي يطبطب، بس ما هو حل. لازم تصلحي المشكله الرئيسيه. بس شيء اخير عن اضطرابات الهرمونات، انا اخذ مني 4 مرات عشان يشوف المشكلة اللي عندي، رغم انه انا كانت عندي يعني اعراض جانبية مرة كتير، بس كل مرة كنت اروح اسوي التحليل كان يطلع لهم نيجاتيف نيجاتيف نيجاتيف، لدرجة انه انا كتبت كل الاعراض حقتي ورحت قلت انا مني مجنونة في شيء. وبالحظ بالحظ بالحظ هديك المرة سويته في الوقت الصح. الوقت الصح هو الوقت الصح بالنسبة للحالة اللي كانت عندي كان اول كم يوم من الدورة. اذا انت تحس انه انت ما انت على طبيعتك، اذا انت تصحي من النوم غرقانة في عرق، اذا انت مودك بس يعني انا كان عندي اشياء كثيرة كنت ما اقدر اقوم من فوق السرير، احس نفس من جد كنت احس انه عمري 50 سنة في جسم واحدة في العشرينات، وما اقدر اقوم من السرير بالعافية، اصلا كنت اقدر انام. كان جدا يعني مسيء لي انه انا احس بهذه الطريقة لفترة مرة طويلة، وكل ما اروح يقولوا لي ثايرويد، حديد، نقص دم، مدري شكله، بس انا كنت دائما اقول احس انه في شيء مو صح. فاذا انت عندك اعراض، انا بحط حسابين لبنتين،
يتكلموا عن اضطرابات الهرمون في انستغرام. حسابهم انا بالنسبة لي جدا ساعدني، يعني منهم اتعلمت اغير اشياء في حياتي وحسيت فيها فرق بسيط. فبس بحطهم عشان تثقفوا نفسكم، يمكن تعرفوا يمكن عندكم شيء ولا حاجة وبس. Thank you so much for watching. إن شاء الله تستفيدوا أكثر من فيديوهات جاية. إن شاء الله استفدتوا شيء من هذا الفيديو وبس. أوكي، باي باي.